السلام عليكم. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. معكم استاذ اسامه، استاذ ماده ديال لا كونطابيليتي. دونك اليوم غادي نشوفوا اكزرسيس في لا كونستيتيوشن دون سوسيتي انونيم. دونك عندنا اكزومبل في اون سوسيتي انونيم qui a été constituée le 1-6N par les apports suivants. عندنا جوج ديال لي زابور. عندنا ان اكسيونير اللي هو احمد جاب دي زابور اون ناتور، و دوطخ اكسيونير اللي جابوا لينا دي زابور اون نيميرير. دونك كيما كتلاحظوا معايا، دونك في هاد لا سوسيتي هادي اللي غنخدموا عليها اللي هي لا سوسيتي انونيم، كنعرفوا ان لي زابور اللي ممكن اني ندخل بهم فيهم جوج انواع، يا اما اون ناتور يا اما اون نيميرير. بوغ لي زابور اون نيميرير ديجا في ليكزارسيس ما عطيناش لا فالور ديالهم، كاتبين لينا ا ديتيرميني، ولكن هما ديجا قالوا لينا بان هاد الشركه الكابيتال ديالها مكون من 4000 اكسيون، وكل اكسيون لا فالور نومينال ديالها القيمه ديالها 100 درهم. و il est mentionné في l'exercice que les apports en numéraire étant libérés de moitié. وحنا كنعرفوا بالنسبه للسوسيتي انونيم لو مينيموم اللي ممكن ان لا سوسيتي تليبيري في الاول اللي هو لو ان كار، كيتسمى لو مينيموم ليغال. اذا كما كتلاحظوا معايا لي زابور فيهم جوج انواع، ناتور اي نيميرير. ملي كنقول لك لي زابور اون ناتور شنو كيقول عليهم لا لوا؟ لا ليبيراسيون دي زابور اون ناتور il doit être total. Par contre les apports en numéraire كاين واحد لو مينيموم qu'il faut respecter اللي هو لو ان كار، ولكن هذا ما كيمنعش لا سوسيتي تطلب اكثر من داك لو مينيموم. في ليكزومبل ديالنا لا سوسيتي il a demandé combien؟ il a demandé la moitié. و toute constitution كما كتعرفوا nécessite des frais. هاد لي فخي كيدخلوا فيهم بليزيوغ اليمون، من بينهم واحد لي دغوا اللي غنتعرفوا عليهم ان شاء الله اللي هما لي دغوا دونغوجيسترومون. في ليكزومبل ديالنا ما غنحتاجوش اننا نحسبوا لي فري لانهم عطاوهم لينا محسوبين. اذا travail à faire il est demandé de passer les écritures de constitution de la société. اذا كتلاحظوا معايا هنا درنا لي كالكول جوستيفيكاتيف، كاع لي كالكول جوستيفيكاتيف اللي غادي نحتاجو. هاد الشركه هادي كيفاش نقدروا نحسبوا ليها بعدا الكابيتال ديالها؟ La formule pour calculer le capital, il suffit أننا ناخدو le nombre d'actions multiplié par la valeur nominale. هاد الشركة كتمتلك 4000 أكسيون، ضربنا ديك 4000 في 100 عطاتنا 400 ألف درهم. هذا هو لو كابيتال ديال لا سوسيتي. وكما قلنا في الأول هاد لو كابيتال هذا il est divisé en apport en nature et apport en numéraire. Pour les apports en nature داك لاكسيونير اللي هو أحمد شنو جاب بالضبط؟ جاب دي زيموبيليزاسيون دي زيليمون داكتيف. اذا شديناهم وجمعناهم 100000 بلس 50000 بلس 30000 سا دون 180000. وديجا حنا عندنا الكابيتال شحال كامل؟ 400000 درهم. خديت ديك 400000 درهم ونقص منها لي زابور اون ناتور، خرجوا لي لي زابور اون نيميرير 220000. بالنسبه لديك 180000 درهم كما غنعرفوا ان لا ليبيراسيون ديالها غادا تكون توتال، ولكن 220000 اللي بقات لا سوسيتي ما طلبتهاش منك كامله، قالت لك في الاول عطيني غير لا مواتيي. دونك كيما كتلاحظوا معايا راه ضربتها في 1/2، عطاتني 110000. ديك 110000 كتمثل ليا لا فراكسيون ابلي، ولكن في نفس الوقت كاينه اون فراكسيون اللي مازال ما طلبتهاش منك لا سوسيتي اللي هي لوطخ مواتيي، دونك حتى هي غتخرج لك 110000. دونك نمشيو نتعرفوا على لي زيكريتور اللي غادي ندوزو في الجورنال. دونك اول اكريتور غادي نبداو بها في الجورنال كنسميوها لا سوسكريبسيون او بيان لا بروميس دابور. لا بروميس، فهاد لا بروميس لي زاكسيونير وعدوا الشركه انهم غادي يجيبوا دي زابور. اذا في هاد الحاله الشركه ولات كتسالهم واحد لا سوم دارجون. il y a naissance d'une créance envers les actionnaires اللي غادا نكونطابيليزيوها في واحد الكونت اللي هو 34 61 اللي كما كتلاحظوا معايا راني كاتبه في الديبي. غير هاد لو كونت هذا بما ان عندي جوج الانواع ديال لي زابور كنزيد الواحد بور ديستانغي لي زابور اون نيميرير والجوج بور ديستانغي لي زابور اون ناتور. نيميرير خرج لينا 220000، ناتور خرج لينا 180000 درهم. لا جمعنا لا سوم ديالهم بجوج شنو غادي يعطيونا؟ لو كابيتال سوسيال. دونك كتبتو في لابارتي كريدي حطيت فيه 400000. مورا لا بروميس او بيان لا سوسكريبسيون كتجي العمليه الثانيه اللي هي لا ليبيراسيون.
Donc, la libération, on a commencé par les apports en nature. قلنا les apports en nature اللي جاب l'actionnaire Ahmed sous forme de quoi? Immobilisation. شنو جاب بالضبط؟ جاب un fonds commercial وجاب un matériel et outillage وجاب un matériel informatique. Donc هادو كاع لي زيموبيليزاسيون اللي جاب هاد l'actionnaire هذا. Donc كتبتهم في الديبي حطيت كل élément la valeur ديالو و j'ai soldé le compte associé compte d'apport en nature. هاد لو كونت dans un premier temps راه كنا كاتبينه في الديبي حطينا فيه 180. On a soldé le compte بلو ميم مونطون. وكتلاحظوا معايا هاد لا ليبراسيون دي زابور اون ناتور دونك ما محتاجيناش نزيدو ان اوتر كونت لان في ليكزارسيس لي زابور اللي عندنا سو سون دي زابور بور اي سامبل. ولكن في حالة ما كانوا عندك دي زابور اخرين ا تيتر اونيرو دونك كتجي تحت داك لو كونت اسوسي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور باردون وممكن انك تزيد دي ديتس. سوبوزون عندك واحد الكريدي بونكير اذا كنتي غتجي في كريدي وتكتب لينا لو كونت emprunt auprès des établissements de crédit. Ou là, par exemple, une dette fournisseur. Donc, un GIF crédit, on a fournisseur. Ou là, on dit une dette sous forme d'une lettre de change. Et dans l'extrait, on a un compte, les fournisseurs, est fait à payer. Nous avons la libération des apports en numéraire. D'après l'exercice, ديك 220,000 اللي درنا في l'opération de souscription. La société شحال طلبت منا؟ La moitié. وهاد لا مواتي راني شرحتها لكم في الكالكول جوستيفيكاتيف اللي هي كتمثل لا فراكسيون ابلي. لا فراكسيون ابلي دونك لا فراكسيون ابلي هي لا مواتي ديال 220 دونك عطات 110,000 دونك ليبيرينا لي زابور اون نيميرير par versement en banque. Donc les apports en numéraire de l'exercice ils ne sont pas libérés totalement, ils sont libérés partiellement. من بين لي زيكريتور كونطابل اللي كنديرو في لا كونستيتيوسيون هو ان هذيك 50% ولا هذيك لا مواتيي اللي باقا السوسيتي ما دارتش ليها لابيل خاصني نكونستاتيها بوحدها كنسميوها لا كونستاتاسيون دو لا فراكسيون نون ابلي. كاين بعض الاساتذه اللي هاد لا كونستاتاسيون كيدخلوها مع السوسكريبسيون في الاول وما كيحتاجوش يزيدوا هاد لي كريتور كونطابل. فينالمون اي عمليه ديال لا كونستيتيوسيون كتكلف دي فري. Les frais sont réglés par chèque bancaire. On a débité le compte frais de constitution et crédité le compte banque. نتمنى يكون هذا لا فيديو عجبكم. دونك ديروا الخيرات في القناة باش تستافدوا ان شاء الله من كاع لي فيديو اللي غادي نلوحو. بالتوفيق.